السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى كل من اقتفى أثاره واستنى بسنته واهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، بالنسخة إذن نواصل في ذكر أصول اعتقاد أهل السنة والجماعة أو أصول عقيدة السلف. وذكرنا أن هذه الأصول التي سوف نتطرق إليها ستة أصول، وكل أصل ربما نجد تحته بعض القواعد المهمة. وأول أصل بدأنا به وهو في الحقيقة أعظم أصل على الإطلاق، وأعظم شيء ذكرناه وبدأنا به، لأنه من لم يعظم الوحي الذي أنزله الله سبحانه وتعالى على هذه الأمة، واختار له أعظم الرسل وهو جبريل عليه السلام لينزل به على أعظم البشر وهو محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، وينزل بأعظم كتاب على الإطلاق. فهذا الذي يعظم هذا الوحي فلا شك أنه سيكون أصله متينا ومذهبه قويما، بخلاف من لم يعظم هذا الأصل الذي لا يستحضر عظمة الوحي وعظمة الرجوع إليه. فكان الأصل الأول هو أنه لا تثبت العقيدة إلا بالنقول الثابتة بمعنى القرآن الكريم وما صح من سنة النبي صلى الله عليه وسلم، ولا تثبت العقيدة بأقوال الرجال ولو كانوا من أئمة أهل السنة، فناهيك عن غيرهم. يعني لا تؤخذ إذا كانت العقيدة هذه لا تؤخذ عن أئمة السنة أي من أقوالهم فقط، فكيف نلتمسها من غيرهم؟ فلما الأولى أننا لا نأخذ عقيدتنا من هؤلاء. ويندرج تحت هذا الأصل الأصيل وهو أنه لا تبنى العقيدة إلا على النقول الثابتة. الأصل الأول، القاعدة الأولى، لا يحتج بقول أحد من الأئمة على إثبات عقيدة ما. والقاعدة الثانية الاستدلال بالقراءة الشاذة. يعني إذا كنا لا نستدل على عقيدة ما إلا بالكتاب والسنة والإجماع، فما معنى الكتاب ولو كانت القراءة الواردة فيه شاذة؟ وأنتم تعلمون معنى الشذوذ بمعنى أنها خالفت الرسم العثماني. فإذا نأخذها من الكتاب ولو كانت القراءة شاذة، ونأخذها من السنة ولو كانت السنة أحادا. لذلك ذكرنا هذه القواعد تحت هذا الأصل. الأصل لا تؤخذ العقيدة إلا من الكتاب والسنة أو إجماع الصحابة. الكتاب ولو كانت القراءة شاذة، والسنة ولو كانت السنة أحادا. وغيرنا أوجه تفضل. ذكرنا أوجها كثيرة في الرد على من فرق بين العقيدة والأحكام في الاستدلال بحديث الآحاد. اليوم إن شاء الله تعالى نواصل في ذكر قاعدة أيضا من القواعد المهمة، وهي التوقف في الألفاظ المجملة التي لم يرد إثباتها ولا نفيها. انتبهوا حتى نربط هذه القواعد بالأصل، لابد أن نربط هذه القواعد بالأصل. قد يقول قائل: إنكم ذكرتم أنكم لا تأخذون عقيدة ما إلا من الكتاب والسنة والإجماع، فما قولكم في الألفاظ التي لم ترد في الكتاب ولا في السنة ولا عن الصحابة؟ ما قولكم فيها؟ احنا لو تأخذنا بالظاهر على وفق ما أصلناه ماذا نقول لهم؟ لا نأخذ بها، لكن العلماء قرروا وفي مصنفاتهم سطروا أنه لا بد من التوقف في هذه الألفاظ التي لم ترد في الكتاب والسنة. نتوقف ونفصل القول فيها. شوف إنصاف أهل السنة جدا وتريثهم. وتذكروا حديث الرسول عليه الصلاة والسلام: إن الأنات من الله والعجلة من الشيطان. الأنات من الله والعجلة من الشيطان. فالحلم هذا الذي لدى أهل السنة لا تكاد تجده عند غيرهم. فهم مع ما قرروا من وجوب أخذ العقيدة فقط من الكتاب والسنة والإجماع، تراهم مع ذلك يتوقفون في الألفاظ التي لم ترد في الكتاب ولا في السنة ولا في الإجماع. فقالوا لابد إذا من التوقف في الألفاظ المجملة. ولأهل السنة
موقفا. نشرح ما سطرناه، أي ما لم يرد فيه دليل بعينه كالألفاظ والصفات التي يتكلم بها أهل التعطيل. أي من الذي يدخلنا نحن في هذا المبحث؟ هم المعطلة. وإلا كما قال الجدار عندما قال للمسمار لما تشقني؟ قال سل من يدقني. صح ولا لا؟ فلذلك نحن لا نريد أن نخوض في مثل هذه القضايا، تتحدث عن الجسم وتتحدث عن الذات وتتحدث عن الحيز. لكن للأسف الشديد انتشار مذهب المؤولة والمعطلة هو الذي قادنا إلى مثل هذا، أن نتوقف في الألفاظ المجملة التي يتكلم بها أهل التعطيل. فلأهل السنة نظرت فيها نظرتان، فلأهل السنة فيه نظرتان، نظرة من حيث لفظه ونظرة من حيث معناه. فمن حيث لفظه لا يثبتونه. لماذا؟ لأننا قررنا أننا لا نثبت شيئا لم يأتي في الكتاب والسنة والإجماع. إذن فمن حيث لفظه لا يثبتونه لعدم ورود الدليل الخاص به ولم يتكلم به السلف. وأما من ناحية معناه فالواجب هو التوقف فيه والاستفصال عنه. الاستفصال هو الطلب، الألف والسين والتاء ماذا تفيد؟ الطلب، يعني نتوقف ونستفصل، نطلب التفصيل. لأن هذه الألفاظ فيها حق وفيها باطل، فهي ألفاظ مجملة أي مبهمة لم يظهر لنا المقصود منها. واللفظ المجمل يحتاج إلى بيان فيستفصل عنه، فإن أريد به حق قبلناه وإن أريد به باطل رددناه. بالعكس الذي يقرأ شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله يجده يذهب أحيانا أبعد من هذا. أحيانا كان يناقش قول المرجئة، لا قول المرجئة بمجرد حكايته تغني عن رده، أنه لا يضر مع الإيمان ذنب، لا يضر مع الإيمان معصية. هذا الكلام بمجرد ما تحكيه رددته، لأنه قول تنفر منه أهل الفطرة السليمة والشرعة القويمة. ومع ذلك ترى شيخ الإسلام يعلمنا هذا التغير والتثبت الرزانة من باب أن البرميل الفارغ يحدث ما لا يحدثه من الصوت، ما لا يحدثه البرميل المليء. البرميل فارغ يقول أسمح بالحس عن جد، البرميل المليء ما يحدث صوت. هذا الذي يريد أن يربينا عليه. شوف يقول لك ما معنى لا يضر مع الإيمان ذنب؟ إن كان المقصود أنه بإيمانه إن فعل معصية سارع إلى التوبة فربما أصبح أحسن مما كان. وهذا يحدث لنا. إنسان أحيانا يكون في مستوى إيمان عالي، فإذا فعل معصية يعني اخترجه الندم والأسى والحسرة فيصبح أحسن مما كان عليه. هذا كلام سليم، يعني إيمانه لا تضره معصية ما دام يتوب. أما إن كان المقصود أنه يفعل ما يشاء ما دام مؤمنا فهذا الكلام مردود من وجوه، وبدأ أن يسرد رحمه الله الوجوه الكثيرة في رد هذا الكلام. كذلك هنا فنقول فيحتاج إلى بيان فيستفصل عنه، فإن أريد به حق قبلناه وإن أريد به باطل رددناه. لكن اللفظ رددناه من أول وهلة، اللفظ خلاص رددناه، نقول لا تتحدث بهذا اللفظ لأنه لم يرد، لكن المعنى نستفصل عنه. وحتى تتضح هذه القاعدة نذكر بعض الفروع عليها. منها لفظ الجهة، وقس عليه المكان والحيز. يجي يسألك ماذا يقولون الذين نفوا الرؤية؟ لماذا نفوا الرؤية؟ قالوا لو أثبتنا الرؤية لا أثبتنا جهة لله، جعلنا الله في جهة ما دام نراه، إذا فهو في جهة. والذين قالوا إذا قلتم إن الله في السماء سبحانه وتعالى استوى على عرشه فهذا يعني أنه في جهة، ثم يقول إذا أنتم تثبتون الجهة الخلع. وش تثبت الجهة ولا تنفيها ولا تهرب؟ وش ده؟ فوق وش ده؟ قال تستفسر ما مرادك بالجهة. نقرأ قال لك منها لفظ الجهة، فيقال هل الله تعالى في جهة سبحانه؟ فيقال إن لفظ الجهة لا نثبته لعدم وروده في القرآن الكريم. هذا من حيث اللفظ لا نثبته، نثبت على هذا ولا نغير الموقف.
اللفظ لا نثبته ولا نتحدث به، ولعدم وروده في القرآن الكريم ولا السنة ولا في كلام السلف. أما معناه فنتوقف فيه، لأن لفظ الجهة فيه حق وفيه باطل، فنقول ماذا تريد بلفظ الجهة؟ هل تريد به جهة سفل أم جهة علو محيطة بالله تعالى؟ جهة علو تحيط بالله عز، يعني الله تعالى يحاط به مع أنه المحيط بكل شيء، أم جهة علو غير محيطة بالله تعالى؟ فإن أراد الأول فهو باطل، الأول جهة سفل باطل، ولأن جهة السفل نقص والله تعالى منزه عن النقص. وإن أراد الثاني فهو باطل أيضا، لأن الله تعالى لا يحيط به شيء من مخلوقاته. وإن أراد الثالث فهو حق يجوز على الله تعالى، لكن لا نسميه بالجهة وإنما نسميه بالعلو. لماذا أثبتنا العلو؟ لأنه لفظ جاء في الكتاب والسنة والإجماع. وبمثل ذلك يقال في لفظ المكان والحيز، المعاني نفسها، الحيز مكان جهة، والجسم. واحد يقول هل تعرفوا بين قوسين لحظة القواعد التي أثبتها علماء الكلام من أين جاءت؟ من قواعد اليونان، قواعد الفلسفة اليونانية وغير ذلك. من الفلسفة اليونانية يرون يسمون الصفات يسمونها أعراض. أدخل لكم شيء المصطلحات، لا تهولنكم هذه المصطلحات، أعراض. والشيء الجسم يعني يسموه الجوهر. فمثلا هذه الورقة جوهر فيها سواد عرض. الفلاسفة وضعوا قاعدة، هم وضعوها، فلاسفة اليونان وغيرهم، قالوا إن الأعراض لا تكون إلا في الأجسام. لاحظ، الأعراض لا تكون إلا في الأجسام، ومشوا عليها. بعدين احنا جينا نثبت الصفات اللي هم يسموها أعراض. قلنا لله صفاتهم، سبحان الله، لو أثبتتم الصفات لله وهي الأعراض استلزم من ذلك أن يكون الله جسما، لأن الأعراض عندهم لا تتعلق إلا بالأجسام. وبعدين خلق دائما، فهل بالله جسم؟ انتهنا. إذا سمعت اللفظ نفرت منه فتنفيه، وربما إذا نفيت الحق الذي يحتويه، وربما إذا أثبته مطلقا ربما أثبت الباطل الذي يحتويه. فالوقت موقف تثبت، تقول ماذا تريد من الجسم، من لفظة الجسم؟ هل تريد بأنه أعضاء يفتقر بعضها إلى بعض كأجسامنا نحن؟ احنا جسمنا عضو عبارة عن أعضاء يفتقر هذا إلى الآخر، فهل هذا المراد؟ فإن قال نعم هو قول باطل، لأن هذا نقص، والله لا يفتقر إلى شيء. الله سبحانه وتعالى هو القائم على كل نفس بما كسبت، هو الحي القيوم. فكيف يفتقر لتصل صفر الافتقار؟ أما إن أردت أنه سبحانه وتعالى ذات متصفة بصفات، هذا هو المقصود بكلمة الجسم، ذات متصفة بصفات بائنة من خلقه، فنقول المعنى صحيح، ولكن لا نسمي ذلك جسما، ولكن نسميه كما سماه السلف أثناء عرضهم على المبتدع كابن المبارك، قال إن الله سبحانه مستو على عرشه بذاته بائن من خلقه. إذا هذا وش معناتها؟ لا نثبت الألفاظ هذه المبتدعة، لا نثبتها ونتوقف في معناه ونستفصل حتى نثبت المعنى الحقيقي الذي تحتويه، وندفع المعنى الباطل الذي تشتمل عليه. لماذا؟ هذا موقف أهل السنة في مسائل الصفات. تعرفوا أنه في الإثبات نثبت على جهة التفصيل، لابد أن نثبت على جهة التفصيل. الله تعالى حي قيوم. في النفي ننفي مع إثبات كمان الضد، لابد. الله تعالى مثلا لا ينام لأنه قيوم. لماذا؟ لأنه وصف لا ينام، نقص في الظاهر. الله تعالى لا ينام لأنه قيوم. الله تعالى يعلم، لا يجهل، لأنه بكل شيء عليم. صح، في المخلوق إذا نفيت عنه الجهل لا يقتضي إثبات كمال العلم. احنا دائما نثبت كمال الضد. المخلوق كي تقول فلان والله لا يجهل، هل يعني أنك أثبتت له العلم الكامل؟
لا، ويمكن يكون عنده شوية علم. الله تعالى إذا نفينا عنه صفات النقص فإننا نثبت له كمال الضد وهكذا. إذا شوف، في الإثبات نثبت على سبيل التفصيل، في النفي نثبت مع ننفي مع إثبات كمال الضد. بقيت الألفاظ التي لم ترد هذه نتوقف فيها ونستفصل عنها حتى لا نرد المعنى الحق الذي تحتويه ولا نثبت المعنى الباطل الذي تشتمل عليه. من القواعد آخر قاعدة تحت هذا: لا يقدم شيء على النص والإجماع. لا يقدم شيء على النص والإجماع. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. فالذي يقدم شيئا على نص فهذا لم يتق الله، لم يتق الله عز وجل، ولم يخشه ولم يهبه. فأهل السنة لا تجد طائفة تعظم الوحي كما يعظمه أهل السنة. لا تجد، حتى كما سيأتي معنا في مسألة العقل والنقل، لا تجد سنيا ضرب نصا لأنه خالف العقل. لا تجد، إنما تجد هذا عند أهل البدع الذين لم يعظموا الوحي الذي أنزله الله تعالى على هذه الأمة. ومن اتصف بتعظيم الوحي أعطاه الله عز وجل ما لا يمكن أن يحصيه. أعظم ذلك هو الظهور. رحمة الظهور. الظهور هو العلو والرفع. العلو منه قوله تعالى عن قصة ذي القرنين: فما استطاعوا أن يظهروه، فما استطاعوا أن يعلوه. ومنه اسم الله تعالى الظاهر. الظاهر هو العليم. أنت الظاهر فليس فوقك شيء. لكن لما كان الظاهر العليم فتتوهم أن الله بعيد، لا، أعقبه بذكر الباطن. الباطن هو القريب. شوف، لما تدخل الله تعالى الظاهر بمعنى العليم، الجاهل قد يفهم بأنه ما دام عليم إذا قد تخفى عليه الأشياء، فأعقبها بذكر الباطن. الظاهر والباطن هو عالم والعليم فوق عرشه، لكن أقرب إليه من حبل الوريد. كذلك أهل السنة يتصفون به إذا حافظوا على الوحي اللي هو العلم. الوحي احنا علمنا من الوحي. إذا استمسكت بهذا الوحي فإن الله سيجعلها ظاهرة، كما قال صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من نوعان زوج، كان عدو مخالف وكان صاحب موافق. هذا العدو لا يضرهم من خالفهم ولا من خذلهم. المخذل يكون معك في الصف ويخذلك، والذي خالفك هو العدو. كان يقول لك: شوف، لا يضره العدو ولا من معه الذين يخذلون، ما داموا مستمسكين بالوحي. الوحي يعني العلم تساوي الرفعة حتى في الأمور التافهة. احنا في نظامنا تافه، وإذا قيل لهم انشزوا فانشزوا، يعني تكونوا قاعدين في حضرة النبي عليه الصلاة والسلام وقال لكم نوضوا ارتفعوا فانشزوا. شوف الجزاء، قال: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. بمجرد هذا الأمر فرعي، تنوض من المجلس ارتفع، يقول لكم نوضوا احتراما له. الجزاء: يرفع الله الذين آمنوا والذين أوتوا العلم درجات. واقرأ قوله تعالى عن إبراهيم، ثم قس على قصة يوسف: الكريم من الكريم من الكريم من الكريم. قصة إبراهيم: وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. شوف، من ذكر العلم ذكر رفعة. قصة يوسف: ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله. نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. وين يكون العلم تكون الرفعة. استمسك بالوحي. إيه هو العلم؟ احنا المصدر تاعنا في العلم هو الوحي، كتاب والسنة وما كان ينقل عن هؤلاء الصحابة وهؤلاء التابعين، بإذن الله سيرفعه الله سبحانه وتعالى. كذلك حقق لك الظهور والرفعة. زد الكفاية، تستغني عن كل شيء. كفاية الله لهم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. حسبك بمعنى كافي. أبو بكر الصديق الله يبارك مؤيد من الله سبحانه. والصديق أمك حدث له فتنة لا لو حدثت لأحدنا اليوم أكبر القادة في هذا الزمان لا ظل
ولا ما استطاع أن يجد لحل هذه المعضلة سبيلا. هو كان يجهز الجيش الذي أمره النبي صلى الله عليه وسلم بتجهيزه لغزو الروم، وعليه حامل اللواء أسامة بن زيد. فإذا به وما كانش مع الرسول صلى الله عليه وسلم في الوفاة، كان بمكان يجهز فيه الجيش، فإذا به يسمع بوفاة الرسول عليه الصلاة والسلام. فإذا بصديق هذه الأمة يأمر جيش أسامة بالمضي، والصحابة رضي الله تعالى عنهم قالوا كيف تمضي هذا الجيش والعرب قد ارتدت؟ نخلي هذا الجيش باش يحموا أهل الإسلام من المرتدين. صح، هو عنده نص لازم يستمسك به. أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم بأن أمضي هذا الجيش، كيف أترك؟ وقال قوله مشهورة في البخاري: والله ما كنت تاركا شيئا فعله رسول الله عليه الصلاة والسلام، إني أخشى إن تركت ذلك أن أزيل وأمضى الجيش. العرب كلما مر جيش أسامة بقرية من أهل الربة ماذا قالوا؟ والله ما أمضوا هذا الجيش وما أرسلوه إلا لقوتهم. يعني عندهم بزاف المقاتلين، يعني يخموا كما هم يخموا قال لك باش أرسلوا هذا الجيش ما فعلهم غير هذا الجيش. فقالوا إذا دعونا ننظر، فلعل الروم غلبوهم فعندئذ نعلن ردتنا، وإن هم غلبوه قد عصمنا دماءنا. فأظهر الله تعالى المسلمين ورد هؤلاء المرتدين في جحورهم. شوف الإنسان يستمسك بالسنة بالنص وش يدور يكفيه. برك حنا الإنسان يثبت عليه أن يصبر على هذه النصوص، يصبر لأنه هو الحق. القابض في على دينك القابض على جمر، والجمرة من شأنها كان غير يشوفها غير يشوفها في الجمرة، هذا خلاص من بعيد فرق الوحي. كان لا يشدها شوية يطلق، كان يشدها ووصل تحرقه. لكن القاعدة المقررة أن النار إذا أحرقت الجلد تأكل الأعصاب ثم لا يحس بعد ذلك بشيء. لذلك الله تعالى ماذا قال في أهل النار: كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. أنت الآن هذا الجمر إذا أكلت أعصابك بعد ما تريش حاجة، بالعكس تستعذب ثباتك على السنة، تريد تشوف هذه الابتلاءات التي يمر الناس بها ويتخبطون من أجلها، تريد تشوفها شيء عادي. بالعكس يعني حلاوة الدين في هذا، إنما نتطهر. مهم إنسان يثبت على هذا الوحي ولا يستبدل به غيره أو لا يستبدله بغيره. ماشي. الأصل الثاني أيها الإخوة الكرام، بعد ما شفنا الأصل الأول تبنى العقيدة على النقول الثابتة، الأصل الثاني هذه النقول الثابتة التي نبني عليها العقيدة، وتفهم النقول الثابتة على منهج سلف هذه الأمة. يعني ماشي هكذا. ذلك لماذا؟ لأن الناس أجمعوا على حجية الكتاب والسنة من حيث الإجماع. الكتاب يستدلون به، وكل يدعي وصلا بليلى وليلى لا توقر لهم بذاك، وإذا اشتبكت الدموع في خدود تبين من بكى ممن تباكى. هنا الإيمان. فكل طائفة تدعي أنها على الحق، ونحن دائما نصور للإخوة الكرام هذا الافتراق الذي حدث في الأمة. ستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحد. نصور لهم شيئا ملموسا حتى يعقلوه ويعوه. ما هو؟ تخيل جزاك الله خير أن أناسا يسيرون في صحراء، وأنتم تعلمون ما الصحراء. الصحراء مثل البحر، واسعة شاسعة لا ترى الطريق مد البصر، وتخشى إن واصلت أن تزداد تيهانا. كما البحر فوق الشمس على الرؤوس، تصهر الجلود، كل يسير وينتظر. فإذا بهم يرون 73 طريقا، على كل طريق لافتة مكتوب عليها من هنا النجم. تفضل، ما تقوليش نستنى، الشمس راهي تحرق، مفهوم، والعطش يأكل بالأكباد.
والشمس تصهر رؤوس العباد، أين الانتظام؟ فالمسلم مأمور بأن يكون كيسا فاطنا، أما يكون ويستعيذ بالله من العجز. العاجز الكسلان الخامل ماذا يسلم أمره؟ يموت، يستسلم. الناس لابد أن تبحث عن النجاة. 73 طريق، وقصدنا طريق واحدة، أمر هين. 73 طريق تبدأ تشوف. قلنا لابد أن طريق من الله. طائفة ماذا فعلت؟ جعلت الميزان هو الطريق المعبد المزفت، بينها طريقة مخدومة ما شاء الله سهلة، بين هي الصح، وهرع الناس إليها. هذا هو الميزان في معرفة الحق، طريق السهل المعبد الذي ليس فيه أشواك. خلي كاين ناس يدخل السهولة بالطريق، ومنهم من يتبع الطريق لا المعبد ما فيش ضمان، ولكن يتبع من؟ يتبع الأفاضل. نشوفوا الناس الواعيين عندنا وين يروح؟ ثاني فلان يغلط ما يعرفش، مش يقدر يقولوا، فيتبعون من يثقون فيهم وفي علمهم وفكرهم. ونحن لا نعتقد بعصمة أحد إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم. تتطرق ليس هذا هو الميزان. سبحان الله، الرب صديق وقد يخطئ. وبعضهم لا يتبع الكثرة، قد شوفوا ما تخافوش، يدخل الكثرة ثم الحق فيتبعون الكثرة. ونحن نعلم أن أكثر الناس يعلمون وقليل من عبادي الشكور. ومنهم من يتبع ومنهم من جعل موازين من عنده. وكان الأولى أن يسألوا فقط أي الطرق من هذه 73 طريق وصل من سلكها. كاين طريق من 73 كاين الناس مشوا فيها وصلوا، نسأل جاءنا الخبر ولا ما جاءنا؟ جاءنا الخبر. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوا بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. إذا النص جاءنا بأن هذه الطريقة التي سلكت كان من ورائها النجاة. فلماذا نبحث عن طريق آخر متيقنين بأن هذه الطريق وصل أهلها؟ لكن دلني على طريق أبي الحسن الأشعري وصل أهلها. طريق واصل بن عطاء وصل أهلها؟ لا أدري. طريق جهنم وصفوان لا أدري. عبد الله بن عمر لا أدري. إذن فالمسلم عليه أن يمشي على هذا العقيدة. الطريق الأقوى هو اتباع سلف هذه الأمة الذين شهد لهم الوحي بأنهم وصلوا بأن الله رضي عنهم وأرضاهم، فكيف نستبدل بهذا الطريق غيره؟ لذلك ذكرنا هذه الآية هي أول الآيات التي تدل على هذا الأصل، أنه لا تفهم النقود الثابتة إلا بفهم سلف هذه الأمة، لأنهم أبر الناس قلوبا وأصفاهم أفئدة، اجتمع فيهم ما لم يجتمع في غيره. علاش ما نتبعوهم؟ اجتمع فيهم أمران: حسن الفهم وحسن القصد. حسن الفهم كانوا فاهمين جدا، زين والنية خالصة. حسن القصد أهل البدع نوعان: إما عنده حسن الفهم وليس عنده حسن القصد، أو عنده حسن القصد وليس عنده حسن الفهم. هذول أهل البدع لا يخرجون عن هذه القسمة. قوله تعالى: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. فلا يمكن لأحد أن يحظى برضا الله تعالى إلا إذا اتبع طريقهم وسلك سبيلهم، فهؤلاء جاء الدليل على أنهم وصلوا إلى رضا الرحمن، فلا يترك سبيلهم إلى سبيل من لا يعلم في حقيقة. الأمر واضح. وهذا هذا جواب كل من، خاصة الحديث عن الاستقامة، يدخلوا هذا الرأي كثير وما أدرانا أننا على الحق. لماذا كان أهل السنة زعما هم أهل الحق؟ لماذا لا يكون هؤلاء هم أهل الحق؟ الجواب من هنا: هل يتبعون طريق من شهد لهم الله بأنه رضي عنهم؟ إذا كانوا كذلك فهم أهل الحق. لذلك الإنسان يسير على هذا الطريق ولا يتبع بنياتها. الدليل الثاني قوله تعالى: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصره جهنم وساءت مصيرا.
فمشاقة رسول الله صلى الله عليه وسلم وحده كفيلة بهذا الوعيد الشديد. نقرأ الآية بلا ذكر ويتبع غير سبيل المؤمنين. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين الهدى نوليه ما تولى. يكفي لنا أي إنسان يخالف الرسول عليه الصلاة والسلام نوليه ما تولى ونصره جهنم. لكنه وجد أضاف شيئا ويتبع غير سبيل المؤمنين. لماذا ذكر سبيل المؤمنين لو لم يكن سبيلهم هو الذي جعله الله ميزانا لفهم الكتاب والسنة؟ وخاصة كما يذكر الإمام الشافعي من هم المؤمنون عند نزول الآية؟ الصحابة. لم يكن أحد هناك ويتبع غير سبيل المؤمنين أي الصحابة. وهذه الآية استدل بها الشافعي وغيره على الإجماع، إجماع الصحابة. وقال هنا للعهد. تعرفوا العهد كان قال للجنس وقال للعهد. مثلا يقول الآية خلق الله السماوات والأرض. أي أرض؟ كل الأرض، جنس الأرض. صح في قصة يوسف لما قال أخوه الأكبر قال لن أبرح الأرض. أي أرض؟ جنس الأرض، أرض مصر. كيف عرف؟ للعهد الذكري لأن مصر ذكرت من قبل. هاي متى الجنسية وقال العهدية. العهدية أحيانا يكون العهد ذكري إذا رأيت شيئا ذكر من قبل، أحيانا يكون العهد ذهني. أعطيك مثال. جيل الواحد ما يشوف أبد جالس يسألك البناء جاء يسأل عنك العامل الفلاني البناء صح. بعد ساعتين يقول لقد أتى مرة أخرى الرجل. أي رجل؟ جنس الرجال. الرجل الذي كنت قد تحدثت عنه الذي هو في ذهنك. أحيانا يكون العهد الحضور. مثلا يقول انظر إلى الرجل، خاصة المتخصصون فيها. انظر إلى الرجل أي إلى هذا الرجل. عوضها باسم الإشارة تعرف بعهد حضور. اليوم أكملت لكم دينكم. أي يوم؟ هذا اليوم اللي هو يوم عرفة جمعة مثلا. إذا هنا ويتبع غير سبيل المؤمنين. هنا مش جنسية، مش كل المؤمنين، لأن من المؤمنين من انحرفوا عن الجادة. إذا المقصود المؤمنون الذين نزلت الآية وهم حاضرون. قال فمشاقة رسول الله عليه الصلاة والسلام وحده كفيلة بهذا الوعيد الشديد، ولكن الله أراد أن ينبه على ضرورة فهم أصحابه الكرام فضم إلى مشاقة رسوله صلى الله عليه وسلم مجانبة سبيل المؤمنين. الدليل الثالث على هذا الأصل ما رواه البخاري ومسلم عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. والشاهد أنه لا يعقل أبدا ترك من شهد له النبي صلى الله عليه وسلم بالخيرية إلى غيره. والشاهد أنه لا يعقل أبدا ترك من شهد له النبي صلى الله عليه وسلم بالخيرية واتباع غيرهم معلش إلى غيرهم. إذا هذا الحديث واضح خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. الدليل الرابع ما رواه أبو داود والدارمي عن معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه قال ألا إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام فينا فقال ألا إن من قبلكم من أهل الكتاب افترقوا على 72 ملة وإن هذه الملة ستفترق على 73 72 في النار وواحدة في الجنة وهي الجماعة. فما اكتفى بأن يصف الفرقة الناجية باتباع الكتاب والسنة ثم قال هم أتباع الكتاب والسنة، قال مع أنه لا يتصور خروجها عنهما ولكنه وصفها بالجماعة للتنبيه على أنه لا بد من فهم الجماعة للوحيين، والجماعة هم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بدليل أمور ثلاث. الأمر الأول أنه لم يكن يومئذ جماعة غيرهم رضي الله عنهم، هم الذين اجتمعوا تحت لواء رسول الله عليه الصلاة والسلام. الدليل الثاني أنه لم يمر على هذه الأمة عصر اجتمعت فيه كلمتها إلا في عصر الصحابة رضي الله عنهم. والدليل الثالث جاءت رواية الحاكم تفسر الجماعة
حيث قال صلى الله عليه وسلم: ما أنا عليه اليوم اسكت، ما أنا عليه اليوم وأصحابي. لذلك ذكرت لكم في لقاء الأخير قوله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا، أضاف الأمر نا، أي أنا وأصحابي، ما قالش من أحدث في أمري ما ليس منه. خامسا ما رواه أبو داود والترمذي وغيرهما عن العرباض بن سارية رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن عبدا حبشيا. وإن عبدا أي ولو كان الحاكم عبدا، والعرب أي المبالغة، العرب تستنكف أن يحكمهم عبدا، عبد معتق، مولى مش مثل مولى، هو العبد المعتق، خلاص اعتقته راح حال سبيل ولا حر، هذا يستنكف العرب أن يحكمه، خلاص هو معتق. وخير دليل على هذا وجود الصحابة حرجا في أن يؤمر عليهم زيد بن حارثة وأسامة. قال عليه الصلاة والسلام الحديث البخاري: إن كنتم تنكرون إمارة أسامة فقد أنكرتم إمارة أبيه من قبل. هذا شيء تربى عليه الناس، هذا واقع. ما اعتادوا أن يحكمهم مولى، والمولى قلنا هو العبد المعتق، فكيف به عبد حبشي؟ خاصة من أصول أهل السنة يا إخوان، من قواعد في الإمامة عندنا أنه من يشترط في الحاكم الخليفة أن يكون ذكرا مسلما، ذكرا حرا قرشيا إلى غير، سالم الأعضاء، عالم بالسياسة وخبير بها بالقيادة. لكن إذا حكم واحد ما توفرش في هذا الشروط، ما العمل؟ وصيكم بالسمع والطاعة وإن عبدا حبشا، أي ولو لم يتوفر فيه الشرط. هذا مش معنى المقصود بالحديث، بالغ وزاد وصفه في بعض الأحاديث كأن رأسه زبيبة خاصة، يعني عبد حبشي خاصة، يعني هذا تأمر. وقرأوا تفسير ابن كثير لقوله تعالى: إني جاء في الأرض خليفة يذكر لك بماذا تكون الخلافة، إما بالنص أو بالشورى أو بالإيماء كما فعل الرسول صلى الله عليه وسلم مع أبي بكر في قول، أو بالقهر والغلبة، تغلب. خرج فأمسك زمام الأمور فتجب له الطاعة درءا للمفاسد لا حبا له، درءا للمفاسد حقنا لدماء المسلمين. قال: وإن عبدا حبشيا فإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا. صدق رسول الله عليه الصلاة والسلام، فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي. برك كان قد يقول غير سنتي، لكن كل الناس يدعي وصلا بإليها، وسنة الخلفاء المهديين الراشدين تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. الإنسان كي يعض على حاجة توجعه بزاف، كي يعض على حاجة أسنانه تؤلمه. هذا يدل على أن المستمسكين بالسنة قد يتألمون، قد يحترقون بلهيب هذه السنة. لكن كما قال الشاطبي في مقدمة الاعتصام: واعلم أن الهلاك في اتباع السنة هو النجاة. ولأن ننظر لقاعدة تكتب بماء الذهب: الهلاك في اتباع السنة هو النجاة. فالخبر شاف السنة. وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. قال الإمام الشاطبي رحمه الله في الاعتصام: فقال صلى الله عليه وسلم كما ترى سنة الخلفاء الراشدين بسنته، وأن من اتباع السنة اتباع سنتهم، وأن المحدثات خلاف ذلك ليست منها في شيء، لأنهم رضي الله عنهم فيما سنوا إما متبعون لسنة نبيهم صلى الله عليه وسلم نفسها، وإما متبعون لما فهموا من سنته صلى الله عليه وسلم في الجملة والتفصيل على وجه يخفى على غيره مثله. حب يقول بسنة الخلفاء الراشدين لا يخلو إما أن تكون نص من رسول الله عليه الصلاة والسلام، أو فهموه من الدين ففهمهم أولى من فهم غيرهم. هذا علاش نقول لا تفهم النصوص إلا بفهم السلف الذين هم أقرب الناس إلى الحق. ومن الآخر ما رواه ابن عبد البر في جامع بيان العلم عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: من كان منكم متأسيا
فليتأسى بأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، فإنهم كانوا أبر هذه الأمة قلوبا وأعمقها علما وأقلها تكلفا وأقومها هديا وأحسنها حالا. قوما اختارهم الله تعالى لصحبة نبيه صلى الله عليه وسلم. عندكم هذه المثل في الجامع ربيشة في البصرة جعلها جعلها رسالة خلاص. هذا ما الله تعالى اختار الأمثل الفوق وهو آخر الأمة لا يدري البصرة خير كان رسالة الفوق تروح على الناس قاعدة ما يسلم جعلها رسالة. واحد بعد قال قوما اختارهم الله تعالى لصحبة نبيه. خش بعض الناس يقول تنعش مع الرسول تنعش مع الرسول. قالوا واحد قيلت لحذيفة قال لو عشنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لقد رآه أبو جهل وكفر. ما تضمنش كان يزداد عذابا. الإنسان الحمد لله لأنها جاءت نصوص أمتي كالغيث لا يعلم في أول الخير أم في آخرها، ولا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق. وزيد حتى قول الرسول صلى الله عليه وسلم وددت لو رأيت إخواني قالوا ولسنا إخوانك يا رسول الله قال لا أنتم أصحابي إنما إخواني الذين يأتون بعدي فيؤمنون بي ولم يروني. هذه بشرى الإنسان يستمسك بهذا الخير العظيم، وإنما هي أيام معدودات وتنتهي هذه الدنيا وينتقل الإنسان إلى جنة عرض السماوات يعيش مع النبي عليه الصلاة والسلام ثم يعرف القيمة لهذا الاعتصام الذي اعتصم به. فاعرفوا لهم فضلهم واتبعوهم في آثارهم فإنهم كانوا على الهدى المستقيم. وقد رواه أبو نعيم في الحلية بن عمر رضي الله عنه، وروى الإمام أحمد والله لا تجد طائفة أنا بالاستقراء لا أجد طائفة تعظم الصحابة إلا أهل السنة أبدا، حتى الصوفية حتى الأشاعرة. عندما قالت الأشاعرة علم السلف أسلم وعلم الخلف أعلم وأحكام، أليس هذا طعن فيه؟ طعن أتيتم ما فكروا. عندما قالت لسان هذا الصوفي وابن الفارض قيل له لقد قال عمر كذا قال دعنا من هؤلاء فإنما هم بريد سائل بريد نقل إلينا القرآن ونحن نفهم. هذا ليس هذا الطعن. عندما قال مواصل بن عطاء والله لو شهد عندي طلحة والزبير على صاع من تمر ما قبلت شهادته. والشيعة طعنهم في الصحابة لا يخفى الخوارج مثل ذلك. من الذي يعظم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل أهل السنة؟ لذلك هذا أصل يعلمه الأطفال الصغار تعظيم الصحابة مو بس في العبادة حتى في الفهم. انظر فهمهم ما أعظمه وما أجلاه. فاعرفوا لهم فضلهم واتبعوهم. قلت روى الإمام أحمد عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال إن الله نظر في قلوب العباد فوجد قلب محمد صلى الله عليه وسلم خير قلوب العباد فاصطفاه لنفسه فبتعثه برسالته ثم نظر في قلوب العباد بعد قلب محمد صلى الله عليه وسلم فوجد قلوب أصحابه خير قلوب العباد فجعلهم وزراء نبيه يقاتلون على دينه. فما رأى المسلمون حسنا فهو عند الله حسن وما رأوه سيئا فهو عند الله سيء. انتبهوا هذا الأثر يستدل به بعضهم في غير محله على الاستحسان. ما رآه المسلمون حسن فهو عند الله حسن. وش يقصد على الله بالمسلمون؟ الصحابة. ما رأى الصحابة حسنا فهو حسن وما رأوه سيئا فهو سيء. هم صاروا يعممون عن الاستحسان. ما رآه المسلمون ما تعارف عليه الناس بأنه حسن هو الحسن. لا، قد يتعارف الناس على معصية الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. عبرة بأصحاب النبي عليه الصلاة والسلام. فالمسلمون لدى ابن مسعود رضي الله عنه هم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا عرفنا أنه لا تفهم النقول إلا بفهم سلف هذه الأمة الفحول من ثم بثت قواعد لدى أهل العلم تحت هذا الفصل العظيم. منها قاعدة لا يرفع الخلاف إلا بفهم الأسلاف. وهذه في الحقيقة تسير معك حتى في أصول الفقه، تسير معك في التفسير. مثلا تجد العلماء يبثون ويعلموننا إذا كان في المسألة قولان عن السلف لا يجوز خلاف
قول ثالث. لماذا؟ لأن مرور ثبوت قولين عنهم ومرت الأزمنة دليل على أن الحق في أحدهما، وإلا تكون الأمة قد أجمعت على ضلال، يعني خفي الحق عنهم. اجعل الحق في أحد القولين، أما أن تأتي بقول ثالث فهذا اتهام لهم بأنهم ما عرفوا الحق. فهذا علاش هذه القاعدة التي بثت في أصول التفسير في أصول الفقه مبنية على الاعتقاد الصحيح في الصحابة، نحسن الظن بهم، واجب علينا إحسان الظن بهم واتهام أنفسنا. فإذا القولان الحق في أحدهم، ثلاثة أقوال القول في أحدها، لا نحدث قولا رابعا محدثا. لذلك لا يرفع الخلاف إلا بفهم الأسلاف. مثال على ذلك قوله تعالى: وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم. هذه الآية تمسك بها من يتبع ما تشابه من القرآن الكريم، فأخذوا منها أن من دخل النار فإنه لا تنفعه شفاعة أحد، أنكروا الشفاعة، فحملوها على عصاة الموحدين. أنا نعتقد أن الشفاعة ثابتة لأصحاب الكبائر من هذه الأمة، ولكن الكفار قال الله تعالى فيهم: فما تنفعهم شفاعة الشافعين. ولم يستثنى أحد من هذا إلا واحد، مستثنية كلية، ولكن استثنية شيء من حاله، وهو أبو طالب. في البخاري عن أبي سعيد الخدري أن العباس بن عبد المطلب جاء إلى الرسول صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، عمك أبو طالب كان يحوطه يدافع عليه، هل نفعته بشيء؟ قال: لا، إلا أن يجعل في ضحضاح من نار، والضحضاح يدخل الورد ويصل الماء إلى كعبيك، هذا هو الضحضاح. الضحضاح هو ما يصل إلى كعبيك، لكن هذا الضحضاح من نار، إلا أنه في ضحضاح من نار يغلي منها دماغه، نسأل الله تعالى السلام. ولولا أنا لكان في الدرك الأسفل من النار، لأنه منعه كبرياءه من الإيمان، منعه كبرياءه. حديث بطل من أبطال الإسلام يحط رحاله في النار، لأنه عارف صدق النبي صلى الله عليه وسلم وما آمن. لذلك لولا أنا لكان في الدرك الأسفل من النار. أما أن تعمم الآية على عصاة الموحدين هذا رد لسنة النبي الأمين عليه الصلاة والسلام، مع أنها تخص الكافرين المشركين. وهذه الشبهة قد أوردها أحد التابعين المخلصين. قلنا لازم سوء الفهم، حسن الفهم وحسن القصد. هذا عنده حسن القصد ولم يكن لديه حسن الفهم، فكيف كسب حسن الفهم من فهم جابر؟ شوف لولا جابر، الله تعالى من عليه بجابر بن عبد الله. روى مسلم عن يزيد الفقير. طبعا الفقير هذا ليس من الفقر الذي هو الحاجة، ولكن كان به ألم في فقار ظهره، حتى كان يؤلمه حتى ينحن يصير هكذا، فسمي الفقير لأنه أصيب بضرب بأذى في فقار ظهره. ما اسمه الفقار تاع الظهر والعمود فقار، هذا ايش معنى الفقير؟ قال: ولعل الفقير اللي هو معناه الحاجة، لعلها، الله أعلم، لعلها. تكلمنا الاختار كيف قال اللغات اللي ربما تكون لعلها مأخوذة منها. لعل الفقير سمي محتاج، سمي فقيرا لأنه بشدة الجوع ينحني فقاره، بشدة الجوع ينحني فقاره، ليس مثل الشرعان يخرج لنا صدره. قال: كنت قد شغفني رأي من رأي الخوارج. شوف الله مخلص هذا الإنسان. قال: وعجبني قول الخوارج، فخرجنا في عصابة ذوي عدد نريد أن نحج ثم نخرج على الناس. شعبنا حجة وخرج، هذا حجة وخرج، حجة وخرج، خروج، ثم نخرج على الناس. قال: فمررنا على المدينة فإذا جابر بن عبد الله رضي الله عنه يحدث القوم جالس إلى سارية عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإذا هو قد ذكر الجهنميين. قال حديث مسلم عن يزيد الفقير عن جابر بن الله أن الله تعالى يدخل وصاف الموحدين بعد أن يمتنوا، فحتى يخرجهم من النار
وقد أصابت النار دارات وجوههم. الدارات ما يحيط بالوجه لأن موضع السجود، ويسمون بالجهنميين. قال فإذا هو قد ذكر الجهنميين فقلت له يا صاحب رسول الله عليه الصلاة والسلام ما هذا الذي تحدثون؟ والله يقول إنك من تدخل النار قد أخزيته. وقال وكلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها فما هذا الذي تقولون؟ فقال جابر أتقرأ القرآن؟ قلت نعم. قال هل سمعت بمقام محمد صلى الله عليه وسلم يعني الذي يبعثه الله فيه؟ ما عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وهو الشفاعة. قلت نعم. قال فإنه مقام محمد صلى الله عليه وسلم المحمود الذي يخرج الله به من يخرج. قال ثم نعت وضع الصراط ومر الناس عليه وأن قوما يخرجون من النار بعد أن يكونوا فيها فيخرجون كأنهم عيدان السماسم. عيد كيف تعلم السمسم؟ تعرفون باب السمسم اللي احنا نسموه السمسم جلجلان، تسمى جلجلان، عنده أعواد تعرفين بسيرهم هكذا قاعدة ومنتحل كأن أصابها الوحل كأنهم عيدان السماسم. قال فيدخلون نهرا من أنهار الجنة فيغتسلون فيه فيخرجون كأنهم القراطيس. القرطاس هو الكتاب الأبيض، القرطاس هو الكتاب الورقة، وهي لغة تداخلت فيها اللغات حتى اللغة الفرنسية كارت وكارت اللغة كارتوس قراطيس قرطاس لا كارت قرطاس هي. فالقرطاس هو الصحيفة الورقة. قال كأنه القراطيس فرجعنا هو بعد ما سمعنا الحديث فرجعنا قلنا ويحكم أترون الشيخ يكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فرجعنا فلا والله ما خرج منا غير رجل واحد. هذا أراد الله أن يضله ومن يضلل الله فلن تجد له وليا مرشدا. أما شو هؤلاء كانوا على رأي الخوارج فنفعهم الله بفهم الصحابة. ما قالش الآية هذه مطلقة وعامة، لا، جاء يكذب على النبي عليه الصلاة والسلام أبدا، ففهمه مقدم على فهم هؤلاء. وفي رواية ابن مردويه أن جابرا رضي الله عنه قال له اتلوا أول الآية، أي هذه الآية التي تتحدث عنها وما هم بخارجين منها وما عليهم الآية. اتلوا أول الآية إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه يفتدوا به الآية. قال ألا إنهم الذين كفروا واو الألف ساقط ألا إنهم الذين كفروا، بمعنى أن الآية خاصة بالكفار ولا يمكن أن نعممها على العصاة الموحدين. مثال آخر طيب من القصص الثابتة عن السلف. هذه القصة يقول الذهبي عنها في السير بأنها قصة مليحة وإن كان في بعض أسانيدها لكن يشهد لها بعض الطرق. قصة طيبة. قال الإمام الآجري رحمه الله في الشريعة بلغني عن المهتدي رحمه الله أنه قال ما قطع أبي يعني الواثق، والواثق هذا سار على ضرب المأمون، وسنتحدث عن المأمون في ذم علم الكلام. كان شغوفا بالعلم، يكون موصفين كإنسان يحب العلم، لكن الحاشية بطانة السوق التي التفت حوله حببوا له علم الكلام، فاستورد كتب علم الكلام الموروثة عن الروم واليونان وترجمها على البرامكة وغيرهم، فدخل علم الكلام عليهم، فصار هذا يرث هذا المذهب حتى جاء الواثق آخر واحد حمل لواء القول بخلق القرآن وغير ذلك. فلمسألة خلق القرآن أدخل الواثق عددا كبيرا من السجن وقتل من قتل، يقال إنه قتل ابن نصر المروزي رحمه الله تعالى صاحب السنة، يعني فاعل الأفاعيل من أجل مسألة كلامية. ولا تتعجب، احنا هذا حق الله، صفة من صفاته أرادوا تعطيلها، فنحن لابد أن ننسب إلى الله ما نسبه لنفسه. زد لكل ساقطة في الحي لاقطة، أخطاء
ربما أنت تراها كما قال الشوكاني رحمه الله في إرشاد الفحول بعدما استعرض قضية كلام الله قالوا هذه مسألة من مسائل علم الكلام لا طائل تحتها. جواب لا، لها طائل. أولا صفة من صفات الله لا بد أن ننافح عنها وإن لم نغضب لله فأعلم بمن نغضب. ثانيا أنه قد أقرت الفطر السليمة أصحاب العقول القويمة أنه ما من مخلوق إلا ويتطرق إليه النقص. أعطوني واحد مخلوق كامل نتحداه نعطيكم 700 سنة فيه عبالي بالعشرة 700 سنة تعديل واحد 700 سنة إذا أنجو من تحديكم. عرفتم واحد مخلوق كامل ما كانش كانت لله وحده كامل كمال مطلق صح وصفاته كاملة بكماله سبحانه وتعالى. أما لو قلت إن القرآن مخلوق سيتطرق إليه نقص لا يصلح لكل زمن ومكان صح. فأثبته أنه صفة من صفات الله عز وجل لا يتطرق إليها النقص أبدا من جميع الوجوه يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. لهذا وقف السلف هذه الوقفة مع هذه الصفة لأن الناس تصطاد في الماء العاكل تصطاد في الماء العاكل. لذلك يحكم قولا من هنا زلت عالم فإذا به يستدل بها على باطل وللأسف. يقول بلغني عن المهتدي رحمه الله أنه قال ما قطع أبي يعني الواثق إلا شيخ جيء به من المصيصة هذا مكان فمكث في السجن مدة ثم إن أبي ذكره يوما المهتدي الواثق فقال علي بالشيخ جيبه نمتحنه وإلا قتلناه. فقال علي بالشيخ فأتي به مقيدا فلما أوقف بين يديه سلم فلم يرد عليه السلام. فقال له الشيخ يا أمير المؤمنين ما استعملت معي أدب الله تعالى ولا أدب رسوله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. أصبحت كلنا على الجملة الاسمية والجملة الفعلية. في قوله تعالى قالوا سلاما قال سلام سلاما فعل به لفعل محذوف إذا هي جملة فعلية وسلام جملة اسمية سلام مني أيهما أكثر بلاغا اشتري إبراهيم كيف رد بأحسن منه. قالوا سلاما قال سلام أتى بجملة اسمية لأن الجملة الاسمية تدل على الثبوت والاستمرار لأنه أمر بأن يحيي بأحسن منها. هؤلاء الذين أهملوا الجملة الاسمية والفعلية لم يتفضلوا إلى مثل هذه الأسرار. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. وأمر النبي صلى الله عليه وسلم برد السلام فقال له وعليك السلام. ثم قال لابن أبي دؤاد هذا المعتزلي سله. فقال الشيخ يا أمير المؤمنين أنا محبوس مقيد أصلي في الحبس بتيمم منعت الماء فمر بقيودي تحل هذه شدة يدير السكون فمر بقيودي تحل ومر لي بماء أتطهر وأصلي ثم سلني. فقال فأمر فحل قيده وأمره بماء فتوضأ وصلى. ثم قال لابن أبي دؤاد سله. فقال الشيخ المسألة لي يعني أنا اللي أسأل خليني أسأل. وهذا يدل على هيبة العلماء. المسألة لي تأمره أن يجيبني. فقال سل. فأقبل الشيخ على ابن أبي دؤاد فقال أخبرني عن هذا الذي تدعو الناس إليه. قرآن مخلوق. أخبرني عن هذا الذي تدعو الناس إليه. أشيء دعا إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال لا. الجميع يستمع. قال فشيء دعا إليه أبو بكر الصديق بعده؟ قال لا. قال فشيء دعا إليه عمر بن الخطاب بعدهما؟ قال لا. قال فشيء لم يدعو إليه فشيء دعا إليه عثمان بن عفان رضي الله عنه بعدهم؟ قال لا. قال فشيء دعا إليه علي بن أبي طالب بعدهم؟ قال لا. قال فشيء لم يدعو إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا أبو بكر ولا عمر
ولا عثمان ولا علي رضي الله عنهم تدعو أنت الناس إليه، إنك تدعو الناس إلى شيء لم يدعو إليه الأولون. ليس يخلو أن تقول، أي حالك أحد رجلين، ليس يخلو أن تقول علموه أو جهلوه خيرا. فإن قلت علموه وسكتوا عنه وسعنا وإياك، وسع القوم من السكوت. علاش ما نسكتوش؟ علموه وسكتوا، فلماذا لا تسكت أنت خير منهم؟ ولا أنت عندك لسان وما عندوش لسان؟ فليسعنا ما وسع القوم السكوت عنه. وإن قلت جهلوه وعلمته أنا، جهلوه وعلمته أنا، فيا لكع ابن لكع. لكع هذا وصف يراد به الذنب، مأخوذة وغضب، وشاع في سب الذكور فعل، وشاع في سب الذكور فعل. فيا لكع ابن لكع بن لكع، فيا لكع ابن لكع يجهل النبي صلى الله عليه وسلم والخلفاء الراشدون رضي الله عنهم شيئا تعلمه أنت وأصحابك؟ كيف عرفوه وسكتوا؟ فليسعنا السكوت. ما عرفوش لا تعرفوه، هذا من غير محال. قال المهتدي فرأيت أبي وثب قائما ودخل الحيرة، قلت هكذا في بعض النسخ، وهي مكان يشبه الحظيرة، كان في لسان العرب حظيرة مثل الواحد في الحوش، مثل الحوش. قال وضعت فرأيت أبي وثب قائما ودخل الحيرة أو الحيرة وجعل ثوبه في فيه يضحك، ثم جعل يقول صدق، ليس يخلو من أن يقول جهلوه أو علموه. فإن قلنا علموه وسكتوا عنه وسعنا من السكوت ما وسع القوم، وإن قلنا جهلوه وعلمته أنت فيا لكع ابن لكع يجهل النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه رضي الله عنهم شيئا تعلمه أنت وأصحابك. ثم قال يا أحمد بن أبي دؤاد، قلت لبيك. أنا عند الشيخ هذاك شكون؟ أحمد بن لا مش أحمد بن حنبل، أحمد بن نصر المروزي، أحمد بن نصر المروزي. لذلك بعضهم يشكك في هذه القصة. ثم قال يا أحمد، قلت لبيك. قال لست أعنيك، إنما أعني ابن أبي دؤاد. فوثب إليه فقال أعط هذا الشيخ نفقته وأخرجه عن بلدنا. زاد غير الآجري وسقط من عينه ابن أبي دؤاد ولم يمتحن بعدها أحدا. وفي رواية قال المهتدي فرجعت عن هذه المقالة وأظن أن أبي رجع عنها منذ ذلك الوقت. الشاهد من هذه القصة التي قبلها أن رد الناس إلى سيرة السلف الصالح يرفع الخلاف ويدفع الشقاق والنزاع. وصدق الإمام مالك رحمه الله حين قال لا يصلح آخر هذه الأمة إلا ما أصلح أولها. لا يصلح آخر لا يصلح آخر هذه الأمة إلا ما أصلح أولها. كم الساعة؟ ها؟ 10 أذن الحمد لله. القاعدة الثانية، شفنا القاعدة الأولى لا يرفع الخلاف إلا بفهم الأسئلة. حتى اليوم يعني في تناقشوا في مقال يمينية هذا بيسموها كلمة أحمدية، أبدأوا من هذا، ضع معها القواعد والضوابط. قل يا أخي الكريم هذا الكلام في 14 قرن يعني ما فهموش، حتى تفهموا أنت يا لكع ابن لكع، أنت لكع ابن لكع وتروح الجسم تبدأ تشرح له شحال لكع ابن لكع، قولوا لي ماركة تاع زيدو ماركة. القاعدة الثانية انتبهوا، علم السلف أسلم وأعلم وأحكم. هذا الذي نعتبره أسلم به السلام، تسلم وتفوز، وأعلم وأحكم. طائفة خرست أمام الأدلة الواضحة على ضرورة اتباع سبيل ومنهج السلف الصالح. الآيات التي ذكرناها والأحاديث التي ذكرناها على وجوب اتباع السلف كثيرة، خرست أمام هذه الأدلة، فما طعنوا في منهجهم لا يستطيع أن يطعن في منهجهم لأنه واضح أنه حجة.
فما طعنوا في منهجهم بصراحة كما فعل كثير من أهل البدع، لكنهم ستروا طعنهم بما ظاهره ثناء ومدح، فقالوا منهج السلف أسلم ومنهج الخلف أعلم وأحكم. إذن هؤلاء طعنوا في منهج السلف لكن بطريقة لبقة. تكي تسمع منهج السلف أسلم تفرح، منهج السلف أسلم، لا، معناتها أنتم هما أسلم وأنتم أعلم وأحكم صنع. في هذا الكلام مغالطتان. المغالطة الأولى أنهم يقصدون بمنهج السلف منهج المفوض، يعني يفوضون المعنى لا الكيف. نحن نفوض الكيف، نفوض بمعنى نسلم كيف هو لا يمكن أحدا أن يعلم الكيفية إلا الله سبحانه وتعالى. وعليه حمل قوله تعالى من وقف على قوله تعالى وما يعلم تأويله إلا الله. قالوا حقائق الغيبيات وحقائق الصفات، من يعلم صفة الجنة غير الله؟ أبدا غير الله سبحانه. إذا هذا التفسير على هذا نحمله، لا يعلم حقيقته أي المعنى الكيفية وليس المعنى. إذا أنهم يقصدون بمنهج السلف منهج المفوضة، وهو تعطيل المعاني التي دلت عليها نصوص الصفات. نعم، المفوضة بماذا يستدلون؟ يستدلون بدليلنا ولكنهم لا يفهمونه فهما. يقولون ألم يقل السلف أمروها كما جاءت؟ ما قالوا؟ أمروها كما جاءت. ابن تيمية ماذا يقول؟ هذه الألفاظ هل جاءت بمعاني ولا دون معاني؟ مستحيل تكون بلا معاني. مستحيل تكون بلا معاني. شو نتكلم حاجة ما عندهاش معاني؟ جاءت بمعاني، إذا أمروها كما جاءت بمعانيها. أمروها كما جاءت أي بلفظها ومعناها. لماذا تقول في معنى؟ وذكرت لكم قول المقريزي رحمه الله في مقدمته على التجريد التوحيد المفيد، وأيضا ذكر هذه الفائدة صديق حسن خان في لا مو فقط كان كتاب اسمه لقطة العجلان مما تمس إليه حاجة الإنسان، كلام طيب. فهو يذكر يقول لك على كثرة لكلاهما مما ذكرتهما، على كثرة ما بحثت في دواوين السنة والصحاح والمعاجم والمسانيد وغير مصنفات لم أجد سؤالا واحدا عن الصحابة ثابت عن الصحابة ما معنى هذه الصفة أبدا. كانوا يسألون عن أشياء كثيرة سألوا، لم يسألوا ولا مرة ما معنى اليد، ما معنى الوجه، ما معنى الساق، ما معنى استوى. دل ذلك على أنهم فهموه على مقتضى لغتهم، وإلا لسألوا ما معنى كذا يا رسول الله، يقول لهم لا معنى له، لا يعلم حقيقته إلا الله. لم ينقل هذا، دل على أنهم فهموه على النحو على وضع العرب. وزد نحن تعبدنا بالظاهر يا أخوان. يوم القيامة حجتنا أمام الله عز وجل يا رب نحن أخذنا بالظاهر بظاهر كلامك أيؤاخذنا؟ جواب لا يؤاخذك لأنك أخذت بالظاهر وأنت متعبد بالأخذ بالظاهر. أما لو أولت أو قلت لم أفهم كلامك يا رب، قل ألم أقل لك ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر؟ أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ هؤلاء الذين عطلوا معاني الصفات إنهم عطلوا، لم يتدبروا جزءا كبيرا من القرآن. خلاص ما فهموش، قالوا ما نفهم ايش تقول يا رب، خاطبتنا بما لا نفهم معناه. نقول لا معناه. نعم، العجز عن إدراك الذات من شأنه أن تعجز عن إدراك الصفات. نقرر فضل الآن يد السنور كيف هي؟ يد السنور تسأل إنسان يقول اسمع كيف هي يد السنور؟ لا أعلم. أو تدري لماذا لا تعلم؟ لأنك لا تعرف السنور. هل عجزك عن معرفة السنور؟ تقول يا رجل ما عنده شيء السنور، علاش خاطر ما نعرفش السنور؟ ما عنده شيء، ما كش من عنده يد. هلاش كي ما تعرفش السنور معناتها ما عنده شيء، ما عرفتش السنور. صح أقول لك السنور هو الهواء، نعرفها. شوف اصبر حتى ترى الله عز وجل، فعندئذ تدرك كيف هي يده. ولكن عجزك عن إدراك الذات هو الذي
جعلك تعجز عن إدراك الصفات. القول في الذات كالقول في الصفات، كيف؟ فلذلك الإنسان عجزه عن إدراك الصفة لا يحمله على تعطيلها، وإنما إثباتها على النحو الذي يليق بالله عز وجل. كيف هي لا ندري، لا نخوض في الكيف، إنما المعنى نقول يد، اليد أن الإنسان يدا وغير ذلك. إذن قلنا يقصدون بمنهج السلف منهج المفوضة، وهو تعطيل المعاني التي دلت عليها نصوص الصفات. المغالطة الثانية وهي مهمة ونختم، ماذا يقصدون بالسلام؟ معنى منهج السلف أسلم؟ فإن كان قصدهم أن التسليم أسلم وأنهم رضوا بأن لا يخاض في نصوص الصفات، فذلك واجب على كل مكلف، مو بس على السلف، حتى على الخلف يجب عليهم أن لا يخوضوا في نصوص الصفات خوضهم بالتأويل وغير ذلك. هذا وخصكم السلامة، أن لا تخوضوا بالتأويل، فهذا يجب عليكم أنتم أيضا. فهم؟ إذا تقولوا ماذا أسلم؟ هذا السلامة بأن لا تخوض في تأويل الصفات، هذا أيضا يجب عليكم أنتم، علاش غير على السلف؟ لماذا أخرجتم من أنفسكم من التكليف؟ وإن كان قصدهم أنهم ما فهموا، السلف لم يفهموا معاني النصوص الواردة في الصفات، وأنهم لا يحسنون الاستدلال بالمعقول وغرائب الألفاظ ودقائق التأويلات كما يفعله الخلف، فذاك هو الطعن بعينه في منهجهم. تمام؟ قلوا إيش معنى الإسلام؟ حتى الله الإنسان ما لازمش يخوض في هذه المواضيع بالتأويل، هذا واجب عليك تتم. وما إذا قالت لك لا أنا أسلم يعني سذج، لا يحسنون الاستدلال بالمعقول، فهذا هو الطعن بعينه في منهجهم، فيسعكم ما وسعه. وسنأتي إن شاء الله تعالى في الأصل الثالث، وهو أهم أصل مهم، نبين أن في القرآن ما تسمعوا الاستدلال بالمنقول والمعقول، ما تسمعوا صح؟ هل يعني تستدلوا بالمنقول ما فيش معقول؟ هذه الفائدة اللي تسمع، لا يقولوا بالمنقول بما فيه من المعقول. تمام؟ المنقول فيه عقل، القرآن يخاطب العقل، أفلا تعقلون؟ كم من مرة وما يذكر إلا أولو الألباب وغير ذلك. لذلك إن شاء الله تعالى نختم هذا المجلس هذه الأمسية المباركة، نسأل الله تعالى علما نافعا، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله.